هنا ولا لقينا غير احجار ودموس مثل ما انت تشوف. فحصلنا جوا كنز، والكنز هذا حارسين. تعال بالله يا مصور، خلنا نوري. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. وفي اصوات ولا قدرنا نطلع الاصوات هذه. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله بسم الله بسم الله. سمسم بالله يا انت. بسم الله الرحمن الرحيم. حفرنا هنا، الكنز موجود هنا، حفرنا ولا قدرنا نطلعه، ولا قدرنا نطلعه، وكان ما هو محفور شيء يعني رجع. حفرنا هنا بسم الله الرحمن الرحيم ولا قدرنا نطلع شيء. فهنا يوجد ونبغى نطلعه ولا قدرنا نستخرج. يعني اللي يشوف المقطع هذا يعلمنا يا اخي، وهو وش يبغى؟ يبغى قرينا يا ولد وما قدرنا نطلع شيء. يعني هذا ما هو خلي، ما ادري هم حاطين الناس الاولين ولا وش. فهنا اصوات فلا ندري وشو، ويطلع لنا واحد دائما شبريه نشوفه كذا، ما ادري تخيل ولا كلها. صور هنا، شوف كيف، شوف كيف شبريه. بسم الله الرحمن الرحيم. ما في شيء. شبريه مدري شوف. ايوه فيك واحد جوا. لا لا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زين طلع طلع. طلعنا. طلع. هل خلاص. بالله من الشيطان. بسم الله بسم الله.